اوقات كتير بتحس بشد في منطقه الرقبه والكتف والظهر من تحت والرجلين، سواء السمانه او الفخذ، تلاقي فيهم شد والم شديد جدا، وده بيخليك مش عارف تتحرك ولا تلف نفسك لا يمين ولا شمال ولا تعمل اي شيء. وكل اللي بتستخدمه هو كريم موف، يا اما اي كريم تاني بسط للعضلات تشتريها من اي صيدليه عشان تخفف بيه الشد او الالم في المنطقه دي. واللي سرعان ما بيروح التاثير بتاعه وبيرجع الشد مره تاني اشد من الاول وفي نفس المنطقه وبيتعبك زي الاول وقت. فعشان كده النهارده هنتكلم عن علاج الشد ده ايه وازاي تتخلص منه نهائيا. هيا بينا نعرف ايه الموضوع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. خلينا قبل ما نخش على العلاج نعرف ايه السبب، لان معرفه السبب ذات نفسه بيخليك تخش في نص العلاج. اسباب الشد كتيره ومتنوعه، واول سبب فيهم بس ومش الاخر هو انك بتقعد لفتره زمنيه طويله او بتقف لفتره زمنيه طويله بشكل غلط. قاعد ليك ساعه ساعتين، ساعه واحده يا سيدي على الاقل على المكتب بتاعك وكافي نفسك لقدام وشغال بتشتغل شغلك، اول ما تيجي تقوم تاني هتلاقي نفسك في وجع في الرقبه وفي الكتاف وفي الظهر، وتلاقي نفسك قايم زي واحد 90 سنه مش عارف يتحرك، والالم ده ماسك فيك ومش عارف تعمل اي شيء. تاني حاجه انك شلت حاجه من على الارض وزن كبير او بشكل غلط وبشكل متكرر، زي مثلا انك بتتلفى اي حاجه من على الارض بالشكل اللي انت شايفه ده هيخليك تحس بالم على طول في ظهرك اول ما تيجي تقوم بعد ما تلفيت الشيء ده من الارض. ده مش بس هيسبب لك الم وشد في العضلات، لا وكمان الشكليه دي ده هيحطك في طريق ان يحصل لك ديسك اللي هو الم الاعصاب وغيره، اللي هو الحوار الكبير ده عشان انت تلفيت حاجه بشكل غلط بس من الارض. ثالث سبب معانا واللي هو اوضح في الناس اللي بتروح الجيم، واللي هو بيروح يلعب جزء ومهتم بجزء في جسمه اكتر او على حساب الجزء الثاني. يعني مثلا اغلبيه الناس بتهتم مثلا بالبنش والباي، بتسيب الظهر مثلا وبتلاقيها معمول عملت كده لقدام، اللي هو جسمها خد الشكل ده لقدام، كتفها بيلف، ظهرها بيتقتل، كمان لو حد رفيع هتبان بيه بشكل رهيب جدا، وهتلاقي كمان ظهره حصل فيه التجنح اللي هو تجنح لحوك كده. ده بسبب انه اتك على الجزء ده اكتر من الثاني وما لعبش الاثنين بشكل متوازي، فهو هنا بيكون في شد في العضلات بشكل شديد جدا. طب ايه هو العلاج؟ العلاج هنا على جزئين، اول جزء حاجات كده هتستخدمها قبل ما تعمل التمارين، الجزء الثاني اللي هو التمارين. بس عشان الفيديو ما يطولش انا خليت هنا الفيديو على جزئين، جزء بيتكلم فيه عن علاج الجزء اللي فوق اللي هو الشد والالم اللي بيجي في الجزء اللي فوق، والجزء الثاني بتاع الفيديو خليته على الالم والشد اللي بيجي في الجزء اللي تحت. خلينا نخش في اول حاجه اللي هو ايه الحاجات اللي ممكن تستخدمها قبل ما تخش على التمارين بتاعتك. اول حاجه اللي هي كمرات الميه الدافيه، هتجيب قربه من الصيدليه دي بتحط فيها الميه بتحافظ على حراره الميه لفتره زمنيه طويله، او لو مش عايز تشتريها تجيب ازازه ميه فاضيه تحط فيها الميه الدافيه، تلفها بفوطه وتحطها على المكان اللي فيه الشد، يعني مثلا الجزء ده لو فيه شد تحطها عليه لمده من 10 15 دقيقه بس. بعدها نخش على الجزء بتاعنا الثاني بقى واللي هو التمارين بتاعي. التمارين دي كلها عباره عن استرتشات عشان تخفف الشد اللي بيكون موجود في الاماكن دي. اول تمرين معانا وده بيخص الجزء اللي ليه علاقه بالرقبه او بالكتف، بتلاقي الشد هنا منتشر. هنفترض ان الجزء ده او الناحيه اليمين هي اللي فيها الشد، ايدك الثانيه لو انت قاعد حطها تحت منك، او لو انت واقف خليها ورا منك، وبايدك الثانيه هتلف راسك الناحيه العكس اللي هو الناحيه الشمال وتنزل راسك لتحت، وبايدك دي وبتزود الشد فوق راسك شويه، هتحس بشد في المنطقه دي وده هو المطلوب. هتستمر فيه من 15 ل 30 ثانيه، كرره في اليوم بتاعك على 3 مجموعات، وكل مجموعه عباره عن 3 مرات. نعمله تاني عشان يثبت في دماغك، ايدك ورا منك او تحت منك لو انت قاعد، تلف نفسك الناحيه العكس وتنزل راسك وبايدك وبتزود الشد. نروح لتاني تمرين وده بيخص برضو الجزء ده لان بيكون فيه شد شديد جدا ومنتشر جدا ما بين الناس. برضو ايدك هتكون يا تحت منك يا اما ورا ظهرك، خليها ورا ظهرك مثلا عشان انا واقف، هنفترض الناحيه دي هي اللي فيها الشد، خلي ايدك ورا ظهرك، ترجع دماغك شويه ورا وتلفها الناحيه دي وتتنيها الناحيه العكس زي ما انت شايف كده بالظبط، وبايدك وبتزود الشد، وبرضه تثبت من 15 ل 30 ثانيه فيها. كررها برضه 3 مجموعات في اليوم، والمجموعه الواحده 3 مرات. نعمله تاني عشان يثبت في دماغك، ايدك دي ورا منك، الايد اللي هي فيها الناحيه الشد، وبعدها ترجع راسك شويه ورا وتلف الناحيه اللي فيها الشد وبتتني راسك الناحيه العكس وبايدك وبتزود برضه الشد. نخش على ثالث تمرين وده بيخص الجزء بتاع الصدر اللي بيكون فيه شد رهيب جدا منتشر جدا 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 ما بين الناس ده. التمرين ده ممكن تعمله باكتر من شكل، انا هديك ليه شكليتين واللي يعجبك انت ممكن تعمله. اول واحده فيهم انك هتخلي كوعك على شكل 90، هنفترض ان احنا هنعمل ستريتش للجزء ده من الصدر، تسندها على الحيطه وبعدها تلف جسمك الناحيه الثانيه براسك بالناحيه الثانيه كلها، هتحس بشد في الجزء ده كله اللي هو بتاع الصدر وده هو المطلوب. وهتستمر فيه برضه من 15 ل 30 ثانيه، وبرضه تعملوا 3 مجموعات، كل مجموعه 3 مرات. اعملوا تاني عشان يثبت كوعك 90 وتثبته على الحيطه وبجسمك وتلف الناحيه العكس، هتحس بشد في المنطقه دي. الطريقه الثانيه بتاعته واللي هو هتحط ايديك الاثنين على اي باب زي ما انت شايف كده في الفيديو قدامك وبتسندهم عليه، بعدها بتاخد خطوه لقدام، هتحس بشد في الصدر وهتستمر من 15 ل 30 ثانيه، وده هو الشد لمنطقه الصدر بالكامل. خامس تمرين معانا وده بيخص العضله دي لانها ساعات بتشد، وده هتعمله ازاي؟ ايدك ورا منك، ايد دي هنفترض هي اللي فيها الشد، انا مش عارف ارفعها كويس بس عشان اللبس اللي انا لابسه، ايدك ورا منك
وبايدك التانية وفوق عند الكوع وتنزلها لتحت، هتحس بشد في المنطقة دي، وده هو المطلوب منك. تستمر في الوضعية دي من 15 ل 30 ثانية، تكرر برضو 3 مرات في كل مجموعة، تعمل 3 مجموعات في اليوم. نعمله تاني عشان يثبت. ايدك ورا منك وبايدك التانية وعند الكوع وبتزود الشد، تحس بشد في المنطقة دي. بس ده فيديو النهارده او الجزء بتاع علاج الشد في الجزء اللي فوق. ما تنساش بقى الدعم للقناه عشان المحتوى يستمر. ما تنساش تنزل تحت تكتب في الكومنتات انت عايز تشوف ايه على القناه الفتره الجايه. اشوفكم في فيديو جديد. سلام.